الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 27 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات مختلفة من زابوروجي، حيث تقدم في اتجاهين وسيطر على إحدى البلدات في جبهة بوكروفاسك، وواصل التقدم والضغط في جبهات في كوستانتينيفكا، مع عمليات متواصلة في جبهات بوروفا. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنبدأ من العمليات الروسية في جبهة بوكروفاسك، حيث تمكنت القوات الروسية من السيطرة على كامل بلدة شيفشينكو. كما تلاحظون، هذه البلدة الموجودة هنا أمامكم والتي تمتد على عمق كبير نحو 4.34 كيلومتر بعرض 1.82 كيلومتر. سيطرت القوات الروسية على كامل هذه البلدة. الضغط الروسي لم يكن نتيجة عمليات تقدم في يوم واحد فقط، بل كانت الوحدات الروسية قد عملت منذ فترة على هذه الجبهة، حيث بدأت سلسلة الاختراقات في 2 من يوليو، ثم تبعها عمليات تقدم في 10 من يوليو. وأيضا كان في وقت سابق كان هناك عمليات تقدم بهذا الاتجاه. الضغط الروسي كان متواصلا نحو هذه البلدة التي تقع ضمن تجمع بلدات في جنوب مدينة دوبروبيليا، حيث تراهن القوات الأوكرانية على كامل هذه البلدات الموجودة هنا للتصدي للجيش الروسي ومنع القوات الروسية من الدخول إلى جنوب دوبروبيليا من هذه المنطقة عبر هذه البلدات ككل. الوحدات الروسية واصلت نشاطها للضغط على القوات الأوكرانية هنا كي يمكن تساعد الوحدات الروسية تهاجم إلى الشرق من دوبروبيليا. وبالتالي أيضا كان هناك تسهيل لعمليات الضغط باتجاه بيريتسكي. اليوم الجيش الروسي يضغط على كامل هذه الجبهات، ويبقى علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بجبهة كوستانتينيفكا، ففي محيط المدينة وفي داخلها كانت القوات الروسية في هذه المنطقة هنا كما تلاحظون، التي سيطرت عليها الوحدات الروسية باللون الزهري. هذه المنطقة هي بعمق 970 مترا بعرض 600 متر. فرض الجيش الروسي سيطرته على هذه المباني المنتشرة في المنطقة المحيطة كما ترون. كامل هذه المباني وبضعة منازل وغرف متفرقة موجودة في المنطقة. هذا الأمر عمل عليه الجيش الروسي منذ مساء أمس، حين أحرز تقدما وسيطر على كامل هذه المساحة. لا تزال الوحدات الروسية تنشط لاستكمال السيطرة في اتجاهات مختلفة، كما ذكرت لكم في وقت سابق نحو هذا الاتجاه وكامل هذه الضاحية السكنية. العمليات لا تزال أيضا مستمرة. مجموعة الاستطلاع الروسية تعمل باتجاه أوسيكوفي، كذلك الأمر العمليات لا تتوقف ولا تهدأ باتجاه جبهة شازيفياد. فمع هذا التقدم الروسي هنا الوحدات الروسية تحاول تعزيز موقعها في هذه الجهة، كما تحاول السيطرة على كامل هذه المنطقة. الاختراقات الروسية في هذه المنطقة هدفها تقطيع هذه المنطقة إلى تقسيمها إلى دوائر صغرى فأصغر، والعمل على كل منها على حدة. أما فيما يتعلق بالجبهة الغربية لكوستانتينيفكا، كان الجيش الروسي قد وسع نطاق سيطرته ليشمل كامل هذه المنطقة كما تلاحظونها. هذه المنطقة هي بعمق 2.1 كيلومتر وبعرض 1.74 كيلومترا. العمليات تمتد على كامل النهر الموجود في المنطقة هنا، وصولا إلى التحصينات في الجهة الشمالية عند أسنان التنين، حيث المنطقة تتحول هنا إلى منطقة سيطرة أوكرانية ومنطقة رمادية. يعمل الجيش الأوكراني على إيقاف الهجمات الروسية في هذا الاتجاه ومحاولة الضغط قدر الإمكان لمنع عبور الوحدات الروسية وتخطي المنطقة هنا. الجيش الروسي أيضا يحاول التقدم في المحيط الموجود هنا إلى الجهة الغربية من هذا النهر الممتد على كامل هذه المنطقة. لذلك علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور فيما يتعلق بهذه المعارك المنتشرة في هذه الأرجاء. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، ففي جبهة زابوروجي كانت القوات الروسية في المنطقة هنا تحاول الضغط قدر الإمكان بشكل كبير نحو ريفني. هذه العمليات القوات الروسية تحاول
إحراز مزيد من التقدم، يعني إلا أنها ليست بالسهلة على الإطلاق، ولكن المبادرة هنا للقوات الروسية. أما في القطاع الغربي فكان الجيش الروسي قد تقدم وسيطر على هذه المساحة هنا. كما تشاهدون هذه المنطقة تقع جنوب لوكانيفسكي وإلى الجنوب من نوفوياكوفليفكا. التقدم الروسي كان بعمق 1.1 كيلومتر بامتداد 1.87 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة ولا تزال نشطة. كذلك الأمر يعني كما تلاحظون يحاول الجيش الروسي كان ربط مناطق السيطرة التي حصل عليها مؤخرا، يعني تقدم إليها في كامل هذه الاتجاهات ببعضها البعض عبر السيطرة على هذه المنطقة مع ساعات صباح اليوم. أما فيما يتعلق بالاشتباكات في جبهة بوروفا فالوحدات الروسية واصلت التقدم حتى تمكنت من استعادة السيطرة على بوريفسكا إلى الشمال الشرقي من بوروفا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تظهر أمامكم. هذا التقدم يعني خاصة بعد أن احتفظ الروس، وصلوا لمرحلة احتفظ الروس ببضعة منازل في هذه المنطقة. إن كنتم تذكرون قلت لكم وقتها أو في حينها أن الجيش الروسي لم يسيطر على كامل المنطقة، لأن الجيش الروسي لا يحتفظ بالسيطرة على هذه المنازل. اليوم القوات الروسية تعود بهجوم مضاد، تقدمت بعمق وصل 4.32 كيلومتر بعرض 2 كيلومترين ونصف. العمليات مستمرة في هذه المنطقة على طول الطريق الرئيسي بمحاذاة بوروفا. هنا يوجد طريق رئيسي على كامل هذا الخط الأصفر، تحاول القوات الروسية العبور إليه مجددا ولكن بضغط أكبر في هذه المنطقة للدخول إلى بوروفا من عدة نقاط. نذكركم سبق أن دخل الجيش الروسي إلى بوروفا، تمكن من الوصول إلى الجهة الشرقية والتمركز فيها، ولكن لاحقا شنت القوات الأوكرانية هجوم مضادا تمكنت على إثره من الاختراق باتجاه بوريفسكا، وبالتالي اليوم القوات الروسية تعود بهجوم مضاد. أما على صعيد الجبهة الموجودة هنا باتجاه زهريزوفي الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة على منطقة الغابات المحيطة بهذه البلدة. كما تلاحظون جرى التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري. تقدمت الوحدات الروسية في هذا الاتجاه بعمق وصل إلى 1.86 كيلومتر وبعرض نحو كيلومتر وربع. كامل هذه المنطقة تحت السيطرة الروسية. العمليات في المنطقة هنا مستمرة، والهدف على ما يبدو كالتالي هو السيطرة على هذه الشوارع الموجودة في المنطقة هنا وعلى طول هذا الشارع، إضافة إلى المنطقة الموجودة هنا. الوحدات الروسية تعمل انطلاقا من عدة مواقع للاقتحام للسيطرة، ولكن القوات الأوكرانية تولي اهتماما لهذه المنطقة وتحاول عدم خسارتها، تحاول الاحتفاظ بوجودها في هذه المساحة. كذلك الأمر هناك عمليات روسية مكثفة باتجاه نوفوبلاتونيفكا. يعني أعود أذكركم بشكل مختصر، المنطقة هنا مقسمة على طول النهر، وبالتالي هي إلى قطع وكل قطعة تضم عدد من البلدات. كل طرف يحاول السيطرة على هذه القطعة للانتقال إلى القطعة التالية ومحاولة تخفيف الضغط على قواته والاستفادة من هذه القوات بعمليات إضافية أخرى. هذه الحال أحبائي، هذا كان كل شيء. أي جديد سوفيكم به لاحقا. أعود أطلب من حضرتكم دعم القناة بشكل كبير ومستمر، مشاركة الفيديوهات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.